السلام عليكم خواتاتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى من الله دائما تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد ونهار جديد ومعكم اختكم ببساطة مع ام انوار. سمحوا لي الصوت راه غالبا لكم مختلف، ضاربني البرد الله ينجيكم، كنت عيانه شوية الحمد لله. وهنا يا اختي غتشوفوني شاده الطريق، تقولوا لي فين غادا. انا اختي راه غادا ان شاء الله عند اختي خديجة الرباط، ونقول لكم ان شاء الله خليكم معايا غيكونوا فيديوهات زوينين. نتمنى من الله تقبلوا الصوت ديالي، راه كنوصل الصوت شوية، راه مشى ليا الصوت النزله ديال هاد الصيف الحمد لله اللي ما ردش البال معاه صعيبة بزاف. زوينين اللهم بارك الحب والباقه. وهنايا غتشوفوا معايا هنا مدينة الرباط شاده الطريق العين عوده، وتشوفوني غنوصل عند اختي خديجة غنتلاقاو معاكم غير مقتطف في هذا الفيديو وتشوفوا الفيديو معنا راه غنكونوا شكون اللي جا عندنا، خليكم معايا. يا السلام عليكم. عليكم السلام. اهلا وسهلا، كي دايرة اختي؟ السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ صوت غريب اختي عندي في التليفون. لاباس عليك؟ لاباس الحمد دايرة مع لله. الصحة لاله؟ مشيت بدلت حوايجي وجيت. ياك اختي، مرحبا بك. مرحبا بك اختي. شكون؟ ما عاد ما عرفتش. كاينه تاني. فين مشيتي اختي؟ فين مشيتي؟ ما عرفت. شديت ال train وجيت. ياك. كنت غاده جالسة يا اختي ما عليك انت بيا. ديما كنتي تباني لي في الرباط. دابا بدلتي عرفيني. اختي ديما تنشوفك مع صاحبتك في الرباط. اييه، وانا كاع ديك اللي كيقول لها ام انوار. ام انوار. وهذيك صاحبتي عالم خديجة ام هذيك ملاك. عالم خديجة ام ملاك كاع. تنعرفها تتعجبني. تعرفيها ولا نوري لك واش هي هذه ولا لا؟ هيا. هاي السلام عليكم. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ الحمد لله والشكر لله. مرحبا باختي زهيره، ومرحبا باللي جا، ومرحبا بالناس اللي غيجيو. مفاجآت. مفاجآت، لا ما نقولش، لا ما نقولش، غيجيو مفاجآت. مفاجآت اختي. شنو اللي مرحبا خلانا والف نجمعوا مرحبا. اليوم ولا اليوم جيت؟ واحد الانسانة جمعتنا اليوم في داري، ومرحبا بهم الف مرحبا. مرحبا باختي بسيطة مع ام انوار، ومرحبا مرحبا بالناس اللي غادي يجيو، إن شاء الله. اللي غتشوفوهم معنا. مرحبا بكم والف الف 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 مرحبا. وانتظرونا ان شاء الله هاد اليومين غتكون فيديوهات زوينة زوينة. مع عالم خديجة ام ملاك ومع الشخص الثالث. بسيطة مع ام انوار. الشخص الثالث اللي هو ضيفه عزيزه، وحنا ما كنقولوش مرحبا. ضيفه ولا هي خوتنا، واخا رغم اننا كنتشوفوا مرة في العام، والله لا. لكن ضروري ملي كتكون والله. هاد المجيه كنتجمعوا. ومن طبيعة الحال خديجة قالت لي ويلي ما كاينش شي جمع بلا ضروري بساطة مع ام ثنائي. انوار، ما ثلاثة. يمكنش، ما ثلاثة يمكنش، ديالتنا خاصنا هي ضروري الضيفه اللي نتجمعوا. غتجي هي youtubeur معروفة مرحبا ما شاء بها الله، تاهي. واسم ديالها معروف. مرحبا بها، مرحبا مرحبا بها. بنا كنقول عندكم. تحياتي ليك. اختي راه حنا ولينا ديالكم وانتم ديالنا. ديالنا. مرحبا بكم. كوزينه كوزينتي. والدار دارك. دار داري. وانا في الباب خالتي عايشه ديالي، ماماتي انا. وحق الله العظيم. خالتي عايشه ديالي انا، قلت ليها ماماتي صافي انا. ما بقيتيش تقولي، بقاش تقولي ديك الو فين جات الدار، اش غادي نشد؟ لا، لا، صافي. ولا صافي. طريق محفوظة الصراحة. صافي. راني ذكية. لا ذكية تبارك أنا الله. ذكية. لا صلاح النبي. نعرف البلاصة اللي ما فيها شاء عمرها الله، نعقل. اللهم بارك. خليكم الرحمن. معنا ومرحبا خليكم معنا بكم وما معنا إن شاء تنسوش الله. عفاكم. like، الله like. يسهل ما عرفتش عليكم. كيف كنطبقوه. ملي تشوفونا هبطوا لتحت، حضروا عينيكم، like، اشتراك، commentaire. commentaire الا زوين. ما بغيتوش تشوفوا وجوهنا تفرجوا فينا، صيفطونا على ديروا الفيديو، هكا. نقولوا شوفوا هاد الهبيلات. ديروا هكا. الهبيلات اللي معاه تلقوا لهم فيديو. مرحبا خير ولا بكم لا؟ عندنا، والله العظيم الا قناتنا زوينة تبارك الله، وديال الضحك وديال النشاط. اجي شوفوا، حنا قناتنا متنوعة، فيها الطياب، فيها الضحك، فيها ممتاز. روتين، فيها اي حاجة شاركوها معكم. سافرنا، اي شجعونا. حاجة، لا. حتى حنا شجعونا خوتي، محتوى نطلعوا ان شاء الله محتوى. باذن الله. الحمد مرحبا لله. بكم عندنا، تنكملوا معكم يلا، ان شاء الله. خليكم معنا. صافي يلا بينا شوف. واش قاعدة تدير؟ شوفي بنتك واخا خديجة الكباتي راه صافي راه جواده. اش غنشوف الريحة؟ انا راه ضربني البرد اختي. شوفي هذا الريحة. ماما الدجاج. نعم. موسيقى مع غتحيدها. هنايا خديجة هنايا راه بعد ما جيت وصلت سراحت عمرنا كوزينتي كلينا الله يخلف، وجيت لحقت على خديجة الكوزينة فيا تفنكيش اختي. ها انتم تبارك الله ما شاء الله اللهم بارك. والدجاجات هادو خديجة ما شاء الله تبارك الله دايرة دجاجات كبار تبارك الله، راه غتنصب العشاء سهل الجنة وديما محنا الله يخلف عليك، خليك وليداتك وخليكم ولا دارك وميمتك العزيزة وخليكم ديما مجموعين. وهنا غنتسناو الطرف الثالث ديالنا يا اختي شكون بلاتي ما نقولش لكم الفيديو القادم غتشوفوا كلشي ان شاء الله، غيكونوا فيديوهات زوينين. هنا خرج نصب الدجاج وغتحط دابا هذه السفه طيب، والدجاج ديال خديجة لا يعلى عليه الصراحة، راه ما نقولش لكم عار من اللوين شوفوا كيفاش داير تبارك الله عليك خديجة. شاف خديجة مرحبا اختي. الشاف خديجة غيجي عندها الشاف وحده اخرى صراحة مفاجاة. ولكن صراحة قسما بالله هذه الكلمة هذا اللقب ديال الشيف متمنيه لك منين مساك، حيت كنشوفك اللي كيعرف القناة ديال عالم خديجة ام مالك يدخل الفيديوهات القدام غيشوف نهار كنتي شاده la cuisine صراحة راه عندك la recette قلتها لك ولا لا؟ قلت لك شوف راه عندك اسم شيف ولكن ضيعه، ولكن عند الله ما تضيعيش، يعني كاين اللي ما قرا وشاهد. الشاف اللي غيجي عندي هذه double chef ما شاء الله حتى هي. العظيم تفتخر بالمراة وتتمثل المراة المغربية وتتمثل المراة اللي انسان تيكافح وتيوصل. ما جاتش اختي تتقراي وتشدي الدبلوم ولا راه كاين اللي كيعطي الدبلوم كتعطيني الحياة والكوزينه المغربية الصراحة اللي كيبدع فيها انت الصراحة ماشي حد صديقتي واختي غنجاملك غنقولها بدون مجاملة. الفيديوهات القدام دائما فما كنشوفهم خديجة الصراحة غير من داكشي اللي كتصايبي شهيوات، يعني تخدمي في اكبر مطعم شي حاجة تخدمي بريقات، ولكن الحمد لله بغيت نخدم والله ما لقيت الخدمة حاليا دابا بغيت نخدم والحمد لله. شوفي كلشي قريب عاد الله، الله يفرحك بوليداتك. انا راه دايرة جوج هذا كبير هادشي جا معاك تبارك الله. جا معاك تبارك الله. لا لا جا معاه زوين تبارك الله. وكاين هذا قلبي دوري دوري دوري. وانا هذا ديما كنديرو كل يعني هذا ما كنحيدوش هذا والله ديما كنديرو، انا عزيز عليا هذا. هذا الابيض كيعجبني مزيان، وهذا الاحمر وهذا صفر الالوان. شوفي خديجة زائد الصفر غزال الاحمر مع الابيض مع اللون الكحل الاسود. وينات كلشي زوين تبارك الله، الوينات غزالين ما شاء الله ما شاء الله على العروسة من جات طلعت زينة تبارك الله. عروسه.